هذوك من اللي قال لهم جدي رسول الله ما فاقوش، وقالوا زليخة مروكيه مر سيدنا يوسف ما فاقوش. اجل هذو وين تيفيقون؟ راهم باسي la visa لا شكوبي، لا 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 لا، يوم محسس باع الفيرما، ها non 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 non، ها non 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 non، ام شنطه بسحور والدولمة، ها برتوشي برتوشي سكوراشي برتوشي ني بابوشي عياشي وطاطا تنيك. السلام عليكم. وعليكم السلام الحاج. يا تلا انا كنشوفك تضحك يزيد فيا النص. الله يحفظك، الله يحفظك الحاج. تحياتي كل الجماعة اللي راهم هنا معاك، وتحياتي حتى اللي راهم من تحت يستقبلوا فيك وراهم يشجعوا فيك وراهم يكبسوا، وتحياتي دائما للشعب الجزائري العظيم، الشعب الجزائري المهبول، الشعب الجزائري المقرون. هذه دائما نحييه هذا الشعب هذا، يعني صراحة خلطوا فينا وبصوا، خلطوا فينا وبصوا معنا. تحية كبيرة. وانا ولا والله دائما نغتنم الفرصة، بما انه البرتوشي هنا يشتو راه يجي ياسر ال live تاعك، انا نغتنم الفرصة هذه. انا البرتوشي نشتيه ونحبه ياسر ونبقي نزاهيه. الله الله، هذا هو البرتوشي. والله انا جايب له اليوم واحد انا حاج حاج، قبل ما تحكي اي حاجة وقبل ما تغني اي حاجة، قلت لك المرة اللي فاتت بنت اختي من نهار شافتك فاتت. يا ودي والله لا راها في بالي، والله لا راها في بالي. دبر راسك، دير لي حاجة وقول لي باللي هذه البنت اختو تاع امين، بنت اختو الصغيرة. دبر يا راسك ودي، باش تسمعها. يا ودي والله لا راها. كل ما تلقاني تقول لي خل وراه طن طن طني، نقول لها مازال ما جاش، نقول لها كي يجي نخليه يغنيك. يا ودي انا نحيي بنت اختك، نحييها ياسر ياسر ياسر، ونقول لها الله يطول في عمرك والله ينجحك ان شاء الله. هذا هو والله الا كانت في بالي من قبيلة، قلت اليوم القصايد وكل راهم في خاطرها هذه، وتقول هي دائما تقول تحية خالي امين، تحية خالي امين. هذا هو اليوم، يعني بصراحة بالمناسبة نتاع الفيزا، ها البرتوشي مسكين راهم قلقوا عليه كلش، راه عمي تبونك شي تروح دير لهم التاشيره.